بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث، أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ونفعنا الله تعالى بعلومه آمين. قال باب خاتم النبوة. وبه قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا حاتم عن الجويري قال سمعت السعيد بن يزيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال ذهبت بي خالتي إلى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن ابن أختي وكرم فمسح رأسي ودعاني بالبركة وتوضأ فشربت من وضوئه، ثم قمت خلف ظهره فنظرت إلى خاتم بين كتفيه مثل ذل الحجر. قال ابن عبيد الله الحجرة من حجر الفرس الذي بين عينيه، وقال إبراهيم بن حمزة مثل ذل الحجر. قال أبو عبد الله الصحيح والله قد مجدا. باب صفة النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن عمر بن سعيد بن أبي حسين عن ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث رضي الله تعالى عنه وعنهم قال صلى أبو بكر العصر ثم خرج يمشي فرأى الحسن يلعب مع الصبيان فحمله على عاتقه وقال بأبي شبي بالنبي صلى الله تعالى عليه وسلم ولا شبي بعلي، وعلي يضحك. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا إسماعيل عن أبي جحيفة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رأيت النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وكان الحسن يشبهه. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد قال سمعت أبا جحيفة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رأيت النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وكان الحسن بن علي يشبهه. قلت لأبي جحيفة صفوا لي قال كان أبيض قد شمت وأمرنا النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ب13 قبيصا. قال فقبض النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قبل أن نقبضها. وبه قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن وهب بن أبي جحيفة السلائي رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رأيت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ورأيت بياضا من تحت شبته السفلى العنفقة. وبه قال حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا حريز بن عثمان أنه سأل عبد الله بن بصر رضي الله تعالى عنه وعنهم صاحب النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال أرأيت النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كان شيخا قال كان في أنفقته شعرات بيض. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن خالد عن سعيد بن أبي هلال عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يصف النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال كان ربعة من القوم ليس بالطويل ولا بالقصير يزار اللون ليس بأبيض أمهق ولا آدم ليس بجعد قطب ولا صوت رجل أنزل عليه وهو ابن 40 فلبث بمكة 10 سنين ينزل عليه وبالمدينة 10 سنين وقبض وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. قال ربيعة فرأيت شعرا من شعره فإذا هو أحمر فسألت فقيل احمر من الطير. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير
ولا بالأبيض المخ وليس بالآدم وليس بالجعد القطط ولا بالصمت. بعثه الله على رأس 40 سنة فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين. وتوفاه الله وليس برأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. وبه قال حدثنا أحمد بن سعيد أبو عبد الله قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا إبراهيم بن يوسف عن أبيه عن أبي إسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أحسن الناس وجها وأحسنهم خلقا ليس بالطويل البعيد ولا بالقصير. وبه قال حدثنا ذو نعيم قال حدثنا همام عن قتادة قال سألت أنس رضي الله تعالى عنه هل خطب النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال لا إنما كان شيء في صدغيه. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم مربوعا بعيد ما بين المنكبين له شعر يبلغ شحمة أذنيه رأيته في حلة حمراء لم أر شيئا قط أحسن منه. وقال يوسف بن أبي إسحاق عن أبيه لا منكبيه. وبه قال حدثنا ذو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق والسبيعي قال سئل البراء رضي الله تعالى عنه وكان وجه النبي صلى الله تعالى عليه وسلم مثل السيف قال لا بل مثل القمر. وبه قال حدثنا الحسن بن منصور أبو علي قال حدثنا الحجاج بن محمد الأعبر بالمسيصة قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت أبا دحيبة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال خرج رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بالهاجرة إلى البطحاء فتوضأ ثم صلى الظهر ركعتين والعصر ركعتين وبين يديه عنزة. قال شعبة وزاد فيه عون عن أبي جحيفة قال كانت تمر من ورائها المرأة وقام الناس فجعلوا يأخذون يديه ويمسحون بهما وجوههم قال فأخذت بيده فوضعتها على وجهي فإذا هي أبرد من الثلج وأطير رائحة من المسك. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبرائيل وكان جبرائيل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم دخل علي مسرورا تبرق أسارير وجهه فقال ألم تسمعي إلى ما قال المدلجي لزيد وأسامة ورأى أقدامهما إن بعض هذه الأقدام من بعض. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب أن عبد الله بن كعب قال سمعت كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم يحدث حين تخلف عن تبوك فلما سلمت على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وهو يبرق وجهه من السرور وكان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إذا سوى استنار وجهه حتى كأنه قطعة قمر وكنا نعرف ذلك منه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت منه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم
أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كان يسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم، وكان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء. ثم ترك رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم رأسه. وبه قال حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال: لم يكن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال: أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بين أمرين إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن اسما، فإن كان اسما كان بعد الناس منه، وما انتقم رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم لله بها. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنه قال: ما مسست حريرا ولا ديباجا ألين من كف النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، ولا شممت ريحا قط أو عرفا قط أطيب من ريح أو عرف النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن عبد الله بن أبي عتبة عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى وابن مهدي قال حدثنا شعبة مثله، وإذا كره شيئا عرف في وجهه. وبه قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: ما عاد النبي صلى الله تعالى عليه وسلم طعاما قط إن اشتهاه وكله إلا تركه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر بن موسى عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج عن عبد الله بن مالك بن بحينة الأسدي رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا سجد فوجد بين يديه حتى نرى إبطيه. قال ابن بكير قال حدثنا بكر وقال بياض إبطيه. وبه قال حدثنا عبد الأعلى بن حماد قال حدثنا يزيد بن زريم قال حدثنا سعيد بن قتادة أن أنس رضي الله تعالى عنهم حدثهم أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كان لا يرفع يديه في شيء من دعائه إلا في الاستسقاء، فإنه كان يرفع يديه حتى يرى بياض إبطيه. وقال أبو موسى: دعا النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ورفع يديه ورأيت بياض إبطيه. وبه قال حدثنا الحسن بن الصباح قال حدثنا محمد بن ثابت قال حدثنا مالك بن مروان قال سمعت عبد بن أبي جحيفة ذكر عن أبيه قال: دفعت إلى النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وهو بالأبطح في قبة كان بالهاجرة، فخرج بلال فنادى بالصلاة ثم دخل فأخرج فضل وزوء رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فوقع الناس عليه يأخذون منه، ثم دخل فأخرج العنبة وخرج رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كأني ينظر إلى وبيد ساقيه، فركض العنبة ثم صلى الظهر ركعتين والعصر ركعتين يمر بين يديه الحمار والمرأة. وبه قال حدثنا الحسن بن الصباح البزاز قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كان يحدث حديثا لو عده العاد لأخفاه. وقال الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب أنه قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت:
ألا يعجبك أبا فلان جاء فجلس إلى جانب حجرته يحدث عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يسمعني ذلك وكنت أسبح فقام قبل أن نقضي سبحتي ولو أدركته لرددت عليه أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لم يكن يسرد الحديث كسردكم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب كان النبي صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه. رواه سعيد بن ميناء عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سعيد المقبوري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سأل عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فقالت ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة يصلي 4 ركعات فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 3 فقلت يا رسول الله تنام قول أن توتر قال تنام عيني ولا ينام قلبي. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم يحدثنا عن ليلة أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم من مسجد الكعبة جاء ثلاثة نفر قبل أن يوحى إليه وهو نائم في المسجد الحرام فقال أولهم أيهم هو فقال أوسطهم هو خيرهم وقال آخرهم خذوا خيرهم فكانت تلك فلم يرهم حتى جاءوا ليلة أخرى فيما يرى قلبه والنبي صلى الله عليه وسلم نائمة عيناه ولا ينام قلبه وكذلك الأنبياء تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم فتولاه جبريل ثم عرج به إلى السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. باب علامات النبوة في الإسلام. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا سلم بن زريع قال سمعت أبا رجاء قال حدثنا عمران بن حسين أنهم كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير فأدلجوا ليلتهم حتى إذا كان في وجه الصبح عرسوا فغلبتهم أعينهم حتى ارتفعت الشمس فكان أول من استيقظ من منامه أبو بكر وكان لا يوقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم من منامه حتى يستيقظ فاستيقظ عمر فقعد أبو بكر عند رأسه فجعل يكبر ويرفع صوته حتى استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم فنزل وصلى بنا الغداة فاعتزل رجل من القوم لم يصل معنا فلما انصرف قال يا فلان ما يمنعك أن تصلي معنا قال أصابتني جنابة فأمره أن يتيمم بالصعيد ثم صلى وجعلني رسول الله صلى الله عليه وسلم في ركوع بين يديه فقد عطشنا عطشا شديدا فبينما نحن نسير إذا نحن بامرأة سادلة رجليها بين مزادتين فقلنا لها أين الماء فقالت إنه لا ماء قلنا كم بين أهلك وبين الماء قالت يوم وليلة فقلنا انطلقي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت وما رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم نملكها من أمرها حتى استقبلنا بها النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته بمثل الذي حدثتنا غير أنها حدثته أنها مؤتمة فأمر بمزادتيها فمسح في العزلاوين فشربنا عطاشا 40 رجلا حتى روينا فملكنا كل قربة معنا وإداوة غير أنه لم نسب بعيرا وهي تكاد تنهض من الملء ثم قال هاتوا ما عندكم فجمع لها من الكسر والتمر حتى أتت أهلها فقالت لقيت أسهر الناس أو هو نبي كما زعموا فهدى الله ذلك الصرم بتلك المرأة فأسلمت وأسلموا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بإناء وهو بالزوراء فوضع يده
يده في الإناء فجعل الماء ينبع من بين أصابعه فتوضأ القوم. قال قتادة قلت لأنس كم كنتم؟ قال 300 أو ذوى 300. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت صلاة العصر فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوا فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الإناء يده فأمر الناس أن يتوضؤوا منه فرأيت الماء ينبع من تحت بين أصابعه فتوضأ الناس حتى توضؤوا من عند آخرهم. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن المبارك قال حدثنا حزم قال سمعت الحسن قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم في بعض مخارجه ومعه ناس من أصحابه فانطلقوا يسيرون فحضرت الصلاة فلم يجدوا ماء يتوضؤون فانطلق رجل من القوم فجاء بقدح من ماء يسير فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ ثم مد أصابعه الأربع على القدح ثم قال قوموا توضؤوا فتوضأ القوم حتى بلغوا فيما يريدون من الوضوء وكانوا 70 أو نحوه. وبه قال حدثنا عبد الله بن منير أنه سمع يزيد قال أخبرنا حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار من المسجد يتوضأ وبقي قوما فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بمخزب من حجارة فيه ماء فوضع كفه فصغر المخزب أن يبسط به كفه فضم أصابعه فوضعها في المخزب وتوضأ القوم كلهم جميعا. قلت كم كانوا؟ قال 80 رجلا. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال حدثنا حسين عن سالم بن أبي الجعد عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال عطش الناس يوم الحديبية والنبي صلى الله عليه وسلم بين يديه ركوة فتوضأ فجيش الناس نحوه. قال ما لكم؟ قالوا ليس عندنا ماء نتوضأ ولا نشرب إلا ما بين يديه فوضع يده في الركوة فجعل الماء يثور بين أصابعه كأمثال العيون فشربنا وتوضأنا. قلت كم كنتم؟ قال لو كنا 100,000 لكفانا كنا 15,000. وبه قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنا يوم الحديبية 14,000 والحديبية بير فنزحناها حتى لم نترك فيها قطرة فجلس النبي صلى الله عليه وسلم على شفير البير فدعا بماء فمضمض ومج في البير فمكثنا غير بعيد ثم استقينا حتى روينا ورويت أو قال صدرت ركابنا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع أنس بن مالك يقول قال أبو طلحة لأم سليم لقد سمعت صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضعيفا أعرف فيه الجوع فهل عندك من شيء؟ فقالت نعم فأخرجت أقراطا من شعير ثم أخرجت ثمارا لها فلقت الخبز ببعضه ثم دسته تحت يدي ولا تثني ببعضه ثم أرسلتني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فذهبت به فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ومعه الناس فقمت عليهم فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسلك أبو طلحة؟ فقلت نعم. قال بطعام؟ فقلت نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن معه قوموا فانطلقوا وانطلقت بين أيديهم حتى جئت أبا طلحة فأخبرته فقال أبو طلحة يا أم سليم قد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وليس عندنا ما نطعمهم. فقالت الله ورسوله أعلم. فانطلق أبو طلحة حتى لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو طلحة معه
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هلمي يا أم سليم ما عندك فأتت بذلك الخبز فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت وعصرت أم سليم عكة فآدمته ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه ما شاء الله أن يقول ثم قال إذن ل10 فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا ثم قال إذن ل10 فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا ثم قال إذن ل10 فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا ثم قال إذن ل10 فأكل القوم كلهم وشبعوا والقوم 70 أو 80 رجلا. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا إسرائيل عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنا نعد الآيات بركة وأنتم تعدونها تخويبا كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في صبر فقل الماء فقال اطلبوا فضلة من ماء فجاءوا بإناء فيه ماء قليل فأدخل يده في الإناء ثم قال حي على الطهور المبارك والبركة من الله فلقد رأيت الماء ينبع من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقد كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يوكل. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا قال حدثني عامر قال حدثني جابر أن أباه توفي وعليه دين فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم وقلت إن أبي ترك عليه دينا وليس عندي إلا ما يخرج نقله ولا يبلغ ما يخرج سنين ما عليه فانطلق معي لكي لا يفش علي الغرماء. فمشى حول بيت من بيادر التمر فدعا ثم آخر ثم جلس عليه فقال أنزعوا فأوفاهم الذي لهم وبقي مثل ما أعطاهم. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا معتمر عن أبيه قال حدثنا أبو عثمان أنه حدثه عبد الرحمن بن أبي بكر أن أصحاب السفد كانوا أناسا فقراء وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال مرة من كان عنده طعام 2 فليذهب ب3 ومن كان عنده طعام 4 فليذهب ب5 أو ب6 أو كما قال. وأن أبا بكر جاء ب3 وانطلق النبي صلى الله عليه وسلم ب10 وأبي بكر 3 قال فهو أنا وأبي وأمي ولا أدري هل قال امرأتي وخادمي بين بيتنا وبين بيت أبي بكر. وأن أبا بكر تعشى عند النبي صلى الله عليه وسلم ثم لبث حتى صلى العشاء ثم رجع فلبث حتى تعشى رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء بعدما مزى من الليل ما شاء الله. قالت له امراته ما حبسك من أزيافك أو زيدك قال وعشيتهم قال أبوا حتى تجي قد عرجوا عليهم فغلبوهم فذهبت فاختبأت فقال يا غنثر فجدع وسب وقال كلوا وقال لا أطعموا أبدا قال وأيم الله ما كنا نأخذ من اللقمة إلا ربع من أسفلها أكثر منها حتى شبعوا وصارت أكثر مما كانت قبل. فنظر أبو بكر فإذا شيء أو أكثر فقال لامرأته يا أخت بني فراس قالت لا وقرة عيني لهي الآن أكثر مما قبل ب3 مرار. فأكل منها أبو بكر وقال إنما كان من الشيطان يعني يمينه ثم أكل منها لقمة ثم حملها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأصبحت عنده وكان بيننا وبين قوم عهد فمضى الأجل فتعرفنا 12 رجلا مع كل رجل منهم أناس والله أعلم كم مع كل رجل غير أنه بعث معهم قال أكلوا منها أجمعون وكما قال. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن عبد العزيز عن أنس وعن يونس عن ثابت عن أنس قال أصاب أهل المدينة قحط على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فبينما هو يخطب يوم الجمعة قام رجل فقال يا رسول الله هلكت القرى وهلكت الشاة فادعوا الله يسقينا فمد يديه ودعا قال أناس وإن السماء مثل الزجاج فهاجت ريح أنشأت سحابا ثم اجتمعت ثم أرسلت السماء وأزالها فخرجنا نخوض الماء حتى أتينا منازلنا فلم نزل ننظر إلى الجمعة الأخرى فقام إلينا ذلك الرجل أو غيره فقال يا رسول الله تهدمت البيوت فادعوا الله يحبسهم فتبسم ثم قال حوالينا ولا علينا فنظرت إلى السحاب تصدى حول المدينة كأنها إكليل. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال أخبرنا يحيى بن كثير أبو غسان قال حدثنا أبو حفص واسمه عمر بن العلاء أخو أبي عمرو بن العلاء قال سمعت نافعا عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إلى جزء فلما اتخذ المنبر تحول إليه فحن الجزء فأتاه فمسح يده عليه.
وقال عبد الحميد قال أخبرنا عثمان بن عمر قال أخبرنا معاذ بن العلاء عن نافع بهذا وراه أبو عاصم عن ابن أبي رواد عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن قال سمعت أبي عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم يوم الجمعة إلى شجرة أو نخلة فقالت امرأة من الأنصار أو رجل يا رسول الله إنا نجعل لك منبرا قال إن شئتم فاجعلوا له منبرا. فلما كان يوم الجمعة ارتفع إلى المنبر فصاحت النخلة فيها الصبي ثم نزل النبي صلى الله عليه وسلم فسمى إليه تئن أنين الصبي الذي يسكن قال كانت تبكي على ما كانت تسمع من الذكر عندها. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان بن بلال عن يحيى بن سعيد قال أخبرني حفص بن عبيد الله بن أنس بن مالك أنه سمع جابر بن عبد الله يقول كان المسجد مسقوفا على جذوع من نخل فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب يقوم إلى جذع منها فلما صنع له المنبر فكان عليه فسمعنا لذلك الجذع صوتا كصوت العشار حتى جاء النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليها فسكنت. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن الأعمش عن أبي وائل قال عمر أيكم يحفظ حديث النبي صلى الله عليه وسلم في الفتنة. قال وحدثني بشر بن خالد قال حدثنا محمد عن شعبة عن سليمان سمعت أبا وائل يحدث عن حذيفة أن عمر بن الخطاب قال أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة. فقال حذيفة أنا أحفظ كما قال هذه إنك لجريء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنة الرجل في أهله وماله وجاره تكفر الصلاة والسرقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال ليست هذه ولكن التي تموج كموج البحر. قال يا أمير المؤمنين لا بأس عليك منها إن بينك وبينها باب مغلقا. قال يفتح الباب ويكسر قال لا بل يكسر قال ذلك أحرى أن لا يغلق. قل لا علم عمر الباب قال نعم كما أن دون غد ليلة أني حدثته حديثا ليس بلغال فهبنا أن نسأله وأمرنا مسروقا فسأله فقال من الباب فقال عمر. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى تقاتلوا قوما نعلهم الشعر وحتى تقاتلوا الترك صغار الأعين حمر الوجوه سلف الأنوف كأن وجوههم المجان مترقة وتجدون من خير الناس أشدهم كراهية لهذا الأمر حتى يقع فيه وهو الناس معادن خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام ولا يأتين على أحدكم زمان لأن يراني أحب إليه من أن يكون له مثل أهله وماله. وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى تقاتل نفوذا أو فرمان من الأعاجم حمر الوجوه بس الأنوف صغار الأعين كأن وجوههم المجان مدرقة يعلم الشعر تابا غير عن عبد الرزاق. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال إسماعيل أخبرني قيس قال أتينا أبا هريرة رضي الله عنه فقال فحمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 سنين لم يكن في سني أحرص على أن أعي الحديث مني فيه سمعته يقول وقال هكذا بيدي بين يدي الساعة تقاتلون قوما يعلم الشعر وهو هذا البارز. وقال سفيان مرة وهم أهل البارز. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا جرير بن حازم أنه سمعت الحسن يقول حدثنا عمرو بن سعد قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بين يدي الساعة تقاتلون قوما يدعون الشعر وتقاتلون قوما كأن وجوههم المجان مترقة. وبه قال حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تقاتلكم اليهود فتسلطون عليهم حتى يقول الحجر يا مسلم هذا يهودي ورائي فاقتله. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن عمرو عن جابر عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال और पढ़ने का ये अंदाज है कि किसी की समझ में नहीं आ रहा और मुतमईन है तो मैं पढ़ रहा हूँ। ये कोई तरीका है पढ़ने का। وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن عمرو عن جابر عن أبي سعيد رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يأتي على الناس زمان يغزون بقى يقال لهم هل فيكم من صحب الرسول فيقولون نعم فيفتح عليهم ثم يغزون فيقال لهم هل فيكم من صحب الرسول فيقولون نعم فيفتح لهم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وبه قال حدثنا محمد بن الحاكم قال أخبرنا النضر قال أخبرنا إسرائيل قال أخبرنا سعد الطائي قال أخبرنا محل بن خليفة عن عدي بن حاتم قال بين أنا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه رجل فشكى إليه الفاقة ثم جاءه آخر فشكى إليه قطع السبيل فقال يا عدي هل رأيت الحيرة؟ قلت لم أرها وقد أنبئت عنها. قال فإن طالت بك حياة لترين الضعين تترحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف أحدا إلا الله. قلت فيما بيني وبين نفسي فأين دعاء طي الذين قد سعروا البلاد ولئن طالت بك حياة لتفتحن كنوز كسرى. قلت كسرى بن هرمز قال كسرى بن هرمز ولئن طالت بك حياة لترين الرجل يخرج من كفه من ذهب أو فضة يطلب من يقبله منه فلا يجد أحدا يقبله منه ولا يلقين الله أحدكم يوم يلقاه وليس بينه وبينه ترجمان يترجم له فلا يقولن له ألم أبعث إليك رسولا فيبلغك فيقول بلى ويقول ألم أعطك مالا وولدا وأفضل عليك فيقول بلى فينظر عن يمينه فلا يرى إلا جهنم وينظر عن يساره فلا يرى إلا جهنم. قال عدي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اتقوا النار ولو بشق تمرة فمن لم يجد شق تمرة فبكلمة طيبة. قال عدي فرأيت الضعين تترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف إلا الله تعالى. وكنت في من افتتح كنوز كسرى بن هرمز ولئن طالت بك حياة لتربن ما قال النبي أبو القاسم صلى الله عليه وسلم يخرج من كفه. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا سعدان بن بشر قال حدثنا أبو مجاهد قال حدثنا محل بن خليفة قال سمعت عديا قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا سعيد بن شرحبيل قال حدثنا ليس عن يزيد عن أبي الخير عن عقبة بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه خرج يوما فصلى على أحد صلاته على الميت ثم انصرف إلى المنبر فقال إني فرطكم وأنا شهيد عليكم وإني بالله لأنظر إلى حوض الآن وإني قد أوتيت مفاتيح خزائن الأرض وإني بالله ما أخاف من بعدي أن تشركوا ولكن أخاف أن تنافسوا فيها. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عروة عن أسامة قال أشرف النبي صلى الله عليه وسلم على قطب من الآثار فقال هل ترون ما أرى إني أرى الفتنة تقع خلال بيوتكم مواقع القتل. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن زينب بنت أبي سلمة حدثته أن أم حبيبة بنت أبي سفيان حدثتها عن زينب بنت جحش أن النبي صلى الله عليه وسلم عن زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا يقول لا إله إلا الله ويل للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم ياجوج وماجوج مثل هذه وحلق بإصبعه وبالتي تليها. فقالت زينب رضي الله تعالى عنها فقلت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث. وعن الزهري قال حدثتني هند بنت الحارث رضي الله تعالى عنها أن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم فقال سبحان الله ماذا أنزل من الخزائن وماذا أنزل من الفتن. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة بن الماجشون عن عبد الرحمن بن أبي سعسعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لي إني أراك تحب الغنم وتتخذها فأصلحها وأصلح طعامها فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يأتي على الناس زمان يكون الغنم فيه خير مال المسلم يتبع بها شعب الجبال أو قال سعب الجبال في مواقع القطر يفر بدينه من الفتن.
وبه قال حدثنا عبد العزيز الكويتي قال حدثنا إبراهيم عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب عن ابن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ستكون فتن القائد فيها خير من القائم والقائم فيها خير من الماشي والماشي فيها خير من السائي من تشرب لا يستشرب ومن وجد ملجأ أو معاذا فليعوذ به. وعن ابن شهاب قال حدثني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث عن عبد الرحمن بن مطيع بن الأسود عن نوفل بن معاوية رضي الله تعالى عنه وعنه مثل حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه هذا إلا أن أبا بكر يزيد من الصلاة صلاة من فاته فكأنما وتر أهله وماله. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن زيد بن وهب عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تكون أثرة وأمور تنكرونها. قالوا يا رسول الله فما تأمرنا؟ قال تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا أبو معمر إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا شعبة عن أبي التياح عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يهلك الناس هذا الحي من قريش. قالوا فما تأمرنا؟ قال لو أن الناس اعتزلوهم. وقال محمود حدثنا أبو داود قال أخبرنا شعبة عن أبي التياح سمعت أبا زرعة قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال حدثنا عمرو بن يحيى سعيد الأموي عن جده قال كنت مع مروان وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهم فسمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول سمعت الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم يقول على أمتي على يد ظلمة من قريش. فقال مروان ظلمة. قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه إن شئت أن أسميهم بني فلان وبني فلان. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا الوليد قال حدثني ابن جابر قال حدثني بسر بن عبيد الله الحضرمي قال حدثني أبو إدريس الخولاني أنه سمع حذيفة بن اليمان يقول كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. قلت وهل بعد ذلك الشر من خير؟ قال نعم. وبه دخل. قلت وما دخلوه؟ قال قوم يأتون بغير هدي تعرف منهم ما تنكرون. قلت يا رسول الله فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال نعم دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت يا رسول الله صفهم لنا. فقال هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعوذ بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن إسماعيل قال حدثني قيس عن حذيفة قال عن حذيفة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال تعلم أصحابي الخير وتعلمت الشر. وبه قال حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان دعواهما واحدة. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان فتكون بينهما مقتلة عظيمة دعواهما واحدة ولا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون كذابون قريبا من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقسم قسما أتاه ذو الحويسرة وهو رجل من بني تميم فقال يا رسول الله اعدل فقال ويلك ومن يعدل إذ لم أعدل قد حبت وحسيت إن لم أكن أعدل فقال عمر يا رسول الله ائذن لي به فأضرب عنقه فقال له دعه فإن له أصحاب يحسر أحدهم صلاته مع صلاتهم وصيامه مع صيامهم يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية ينظر إلى نسله فلا يوجد فيه شيئا ثم ينظر إلى رسافه فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر إلى نسله وهو كدحه فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر إلى قدره فلا يوجد فيه شيء قد سبق الفرس والدم آيتهم رجل أصب إحدى عجبيه مثل ثدي المرأة أو مثل البزعة تدردر ويخرجون على حين فرقة من الناس قال أبو سعيد فأشهد أني سمعت هذا الحديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم وأشهد أن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم قاتله وأنا معهم فأمر بذلك الرجل فالتمس فأتي به حتى نزلت إليه على نعت النبي صلى الله عليه وسلم الذين اعتروه. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن حيثمة عن سويد بن غفلة قال علي رضي الله تعالى عنه وعنهم إذا حدثتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلأن أخبر من السماء أحب إلي من أن أكذب عليه وإذا حدثتكم فيما بيني وبينكم فإن الحرب خدعة قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يأتي في آخر الزمان قوم حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام يقولون من خير قول البرية يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية لا يجاوز إيمانهم حناجرهم فأينما لقيتموهم فقتلوهم فإن قتلهم أجر من قتلهم يوم القيامة. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا قيس عن حباب بن الأرد رضي الله تعالى عنه وعنه قال شكونا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة فقلنا ألا تنصر لنا ألا تدعو الله لنا قال كان رجل في من قبلكم يحفر له في الأرض فيجعل له فيها فيجاء بالمنشار فيوزع على رأسه فيشق بإثنه وما يصد عن دينه ويمشد بأمشاط الحديد ما دون لحمه من عظم أو عصب وما يصد ذلك عن دينه والله لا يتمن هذا الأمر حتى يسير راكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله يذهب على غنمه ولكنكم تستعجلون. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا أزهر بن سعد قال أخبرني ابن عون قال أنبأني موسى بن أنس عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ ثابت بن قيس فقال رجل يا رسول الله أنا أعلم لك علما فأتاه فوجده جالسا في بيته منكسا رأسه فقال ما شأنك فقال شر كان يرفع صوته فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم فقد حبط عمله وهو من أهل النار فأتى الرجل فأخبره أنه قال كذا وكذا قال موسى بن أنس فرجع المرة الآخرة ببشارة عظيمة فقال اذهب إليه فقل له إنك لست من أهل النار ولكن من أهل الجنة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة بن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه وعنه قال قرأ رجل الكهف وفي الدار ذابة فجعلت تنفي وسلم فإذا ذبابة قال سحابة غشيته فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم فقال اقرأ يا فلان فإن السكينة نزلت للقرآن أو قال نزلت للقرآن. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا أحمد بن يزيد بن إبراهيم أبو الحسن الحراني قال حدثنا زهير بن معاوية قال حدثنا أبو إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول جاء أبو بكر إلى أبي في منزله فاشترى منه رحلا
فقال لها جبريل ابعث ابنك يحمله معي. قال فحملته معه وخرج بي ينتقد زمنه. فقال له أبي يا أبا بكر حدثني كيف صنعت ما حين سريت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال نعم أسرينا ليلتنا ومن الغد حتى قام قائم الظهيرة وخلى الطريق لا يمر فيه أحد. فرفعت لنا صخرة طويلة لها ظل لم تأتي عليها الشمس فنزلنا عنده وسويت للنبي صلى الله عليه وسلم مكانا بيدي ينام عليهم وبسطت عليه فروة وقلت نم يا رسول الله وأنا أنفذ لك ما حولك. فنام وخرجت أنفذ ما حوله فإذا أنا براع مقدم لغنمه إلى الصخرة يريد منها مثل الذي أردنا. فقلت له لمن أنت يا غلام؟ فقال لرجل من أهل المدينة أو قال مكة. قلت أفي غنمك لبن؟ قال نعم. قلت فتحلم؟ قال نعم. فأخذ شاة فقلت انفذ الزرع فكت من التراب والشعر والقذى. قال فرأيت البراء يضرب إحدى يديه على الأخرى ينفذ فحلب في قعب كسبة من لبن ومعين إداوة فحملتها للنبي صلى الله عليه وسلم يرتوي منها يشرب ويتوزع. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فكرهت أن أوقظه فوافقته حين استيقظ فصببت من الماء على اللبن حتى برد أسفله فقلت اشرب يا رسول الله. قال فشرب حتى رضيت ثم قال لم يأني الرحيل؟ قلت بلى. قال فارتحلنا بعدما مالت الشمس واتبعنا سراقة بن مالك فقلت أوتينا يا رسول الله. فقال لا تحزن إن الله معنا. فدعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم فاطمت به فرسه إلى بطنها. أرى في جلل من الأرض شك زهير فقال إني أراكما قد دعوتما علي فدعوا الله لي والله لكما أن أردت عنكما الطلب. فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم فنجا فجعل لا يلقى أحدا إلا قال قد كفيتكم ما هنا فلا يلقى أحدا إلا رده. قال ووقى لنا. وبه قال حدثنا معلم بن أسد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا خالد عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أعرابي يعود. قال وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل على مريض يعوده قال لا بأس طهور إن شاء الله. فقال له لا بأس طهور إن شاء الله. فقال كنت طهور كلا بل هي حمى تقول أو قال تزور على شيخ كبير تزيله القبور. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فنعم إذن. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان رجل نصراني فأسلم وقرأ البقرة وآل عمران فكان يكتب لنبي الله صلى الله عليه وسلم فعاد نصرانيا فكان يقول ما يدري محمد إلا ما كتبت له فأماته الله فدفنوه فأصبح ولقد لفزته الأرض. فقالوا هذا فعل محمد وأصحابه لما هرب منهم نبشوا عن صاحبنا فألقوه فحفروا له فأعمقوا له في الأرض ما استطاعوا فأصبح ولقد لفزته الأرض. فقالوا هذا فعل محمد وأصحابه نبشوا عن صاحبنا لما هرب منهم فألقوه فحفروا له فأعمقوا له في الأرض ما استطاعوا فأصبح له ولقد لفزته الأرض فعلموا أنه ليس من الناس فألقوه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال وأخبرني سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا هلك كسرى فلا كسرى بعده وإذا هلك قيصر فلا قيصر بعده والذي نفس محمد بيده لتفتقن كنوزهما في سبيل الله. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يرفعه قال إذا هلك كسرى فلا كسرى بعده وإذا هلك قيصر فلا قيصر بعده وذكر وقال لتفتقن كنوزهما في سبيل الله. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن عبد الله بن أبي حسين قال حدثنا نافع بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال قدم مسيلمة الكذاب على آل النبي صلى الله عليه وسلم فجعل يقول إن جاء لي محمد الآن
الأمر من بعد تبعته وقدمها في بشر كثير من قومه فأقبل إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه ثابت بن قيس بن الشماس وفي يد رسول الله صلى الله عليه وسلم قطعة جريد حتى وقف على مسيلمة في أصحابه فقال لو سألتني هذه القطعة ما أعطيتكها ولن تعدو أمر الله فيك ولئن أبدوت ليحكرنك الله وإني لأراك الذي أريد فيك ما رأيت. فأخبرني أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بينما أنا نائم رأيت في يدي سوارين من ذهب فهمني شانهما فأوحي إلي في المنام أن انفقهما فنفختهما فطار فأولتهما فالذابين يخرجان بعدي فكان أحدهما الأنباسي والآخر مسيلمة صاحب اليمامة عنسية والآخر مسيلمة صاحب اليمامة. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا حماد بن مسامة عن بريدة بن عبد الله بن أبي بردة عن جده أبي بردة عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه وراه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رأيت في المنام أني أهاجر من مكة إلى أرض بها نخل فذهب وأهلي إلى أنها اليمامة وقال الهجر فإذا هي المدينة يثرب ورأيت في رؤياي أني هزلت سيفا فانقطع صدره فإذا وما أصيب من المؤمنين يوم أحد ثم أذبته أخرى فعاد أحسن ما كان فإذا هو ما جاء الله به من الفتح واجتماع المؤمنين ورأيت فيها بقرا والله خير فإذا هو المؤمن يوم أحد وإذا الخير ما جاء الله به من الخير وثواب الصدق الذي أتانا الله دار يوم بدر. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن فراس عن عامر الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت أقبلت فاطمة رضي الله تعالى عنها تمشي كأن مشيتها مشي النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم مرحبا بابنتي ثم أجلسها عن يمينه أو قال عن شماله ثم أصر إليها حديثا فبكت فقلت لها لم تبكين ثم أصر إليها حديثا فضحكت فقلت لها ما رأيتك اليوم فرحا أقرب من حزن فسألتها عما قال فقالت ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قبل النبي صلى الله عليه وسلم فسألتها عما قال فقالت أصر إلي أن جبرائيل عليه السلام كان يعارضني القرآن كل سنة مرة وأنه عارضني العام مرتين ولا أراه إلا حذر أجلي وإنك أول أهل بيتي لحاقا بي فبكيت فقال أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة أو قال نساء المؤمنين فضحكت لذلك. وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة رضي الله تعالى عنها ابنته في شكواه الذي قبض فيه فصارها بشيء فبكت ثم دعاها فصارها فضحكت قالت فسألتها عن ذلك فقالت صارني النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرني أنه يقبض في وجعه الذي توفي فيه فبكيت ثم صارني فأخبرني أني أول أهل بيته أتبعه فضحكت. وبه قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يدني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فقال له عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه إن لنا أبناء مثله فقال إنه من حيث تعلم فسأل عمر ابن عباس عن هذه الآية إذا جاء نصر الله والفتح فقال أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه إياه فقال ما أعلم منها إلا ما تعلم
وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الرحمن بن سليمان بن الحنزلة بن الغسيل قال حدثنا عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي مات فيه بملحفة وقد عذب رأسه بعسابة دسماء حتى جلس على المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فإن الناس يكثرون ويقل الأنصار حتى يكون في الناس بمنزلة الملح في الطعام فمن ولي منكم شيئا يضر فيه قوما وينفع فيه آخرين فليقبل منهم محسنهم ويتجاوز عن مسيهم. فكان آخر مجلس جلس فيه النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا حسين الجعفي عن أبي موسى عن الحسن عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أخرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم الحسن فسعد به على المنبر فقال ابني هذا سيد ولعل الله أن يصلح به بين فئتين من المسلمين. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن حميد بن هلال عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم نعى جعفرا وزيدا قبل أن يجيء قبرهما وعيناه تذرفان. وبه قال حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا مهدي قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم هل لكم من أنمات؟ قلت وأنا يكون لنا الأنمات؟ قال أما إنه ستكون لكم الأنمات. فأنا أقول لها يعني امرأته أخري عني أنماتك فتقول ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم إنها ستكون لكم الأنمات فأضعها. وبه قال حدثنا أحمد بن إسحاق قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال انطلق سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه معتمرا قال فنزل على أمية بن خلف أبي صفوان وكان أمية إذا انطلق إلى الشام فمر بالمدينة نزل على سعد رضي الله تعالى عنه فقال أمية لسعد انتظر حتى إذا انتصف النهار وغفل الناس انطلقت فطفت فبين سعد رضي الله تعالى عنه يطوف إذا أبو جهل فقال من هذا الذي يطوف بالكعبة؟ فقال سعد رضي الله تعالى عنه أنا سعد. فقال أبو جهل تطوف بالكعبة آمنا وقد آويتم محمدا وأصحابه؟ فقال نعم. فتلاحي بينهما. قال أمية لسعد لا ترفع صوتك على أبي الحكم فإنه سيد أهل الوادي. ثم قال سعد رضي الله تعالى عنه والله لئن منعتني أن أطوف بالبيت لأقطعن متجرك بالشام. قال فجعل أمية يقول لسعد لا ترفع صوتك فجعل يمسكه فغضب سعد رضي الله تعالى عنه فقال دعنا عنك فإني سمعت محمدا صلى الله عليه وسلم يزعم أنه قاتلك. قال إياي؟ قال نعم. قال والله ما يكذب محمدا إذا حدث. فرجع إلى امرأته فقال أما تعلمين ما قال لي أخي اليسربي؟ قالت وما قال زعم أنه سمع محمدا يزعم أنه قاتلي. قالت فوالله ما يكذب محمد. قال فلما خرجوا إلى بدر وجاء السريق قالت له امرأته أما ذكرت ما قال لك أخوك اليسربي؟ قال فأراد أن لا يخرج فقال له أبو جهل إنك من أشراف الوادي فسر بنا يوما أو يومين. فسار معه فقتله الله. وبه قال حدثنا عبد الله بن
عبد الرحمن بن شيبة قال أخبرنا عبد الرحمن بن المغيرة عن أبيه عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رأيت الناس مجتمعين في سعيد فقام أبو بكر رضي الله تعالى عنه فنزع ذنوبا أو ذنوبين، وفي بعض نزعه زعفا والله يغفر له، ثم أخذها عمر رضي الله تعالى عنه فاستحالت بيده غربا فلم أرى أبقريا في الناس يفري فريه حتى ضرب الناس بعتن. وقال همام رحمه الله تعالى: سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فنزع أبو بكر رضي الله تعالى عنه ذنوبين. وبه قال حدثنا عباس بن الوليد النرسي قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال حدثنا أبو عثمان قال أنبئت أن جبرائيل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أم سلمة فجعل يتحدث ثم قام فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأم سلمة: من هذا؟ أو كما قالت: هذا دحية. فقالت أم سلمة: أيم الله ما حسبته إلا إياه حتى سمعت خطبة نبي الله صلى الله عليه وسلم بخبر جبرائيل، أو كما قال فقلت لأبي عثمان: ممن سمعت؟ قال: هذا. قال: من أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى: يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن اليهود جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له أن رجلا منهم وامرأة زنيا، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تجدون في التوراة في شأن الرجم؟ فقال: نقطعهم ويجلدون. فقال عبد الله بن سلام رضي الله عنه: كذبتم، إن فيها الرجم. فأتوا بالتوراة فنشروها فوضع أحدهم يده على آية الرجم فقرأ ما قبلها وما بعدها. فقال له عبد الله بن سلام رضي الله عنه: ارفع يدك. فرفع يده فإذا فيها آية الرجم. فقالوا: صدق يا محمد، فيها آية الرجم. فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجما. قال عبد الله: فرأيت الرجل يحني على المرأة يقيها الحجارة. باب سؤال المشركين أن يريهم النبي صلى الله عليه وسلم آية فأراه من شقاق القمر. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا ابن عيينة عن أبي نجيه عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وعنهم قال: انشق القمر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم شقتين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشهدوا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يونس قال حدثنا شيبان عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم وقال لي خليفة حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله عنه وعنهم أنه حدثهم أن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية فأراه من شقاق القمر. وبه قال حدثنا خلف بن خالد القرشي قال حدثنا بكر بن مزرع عن جعفر بن ربيعة عن عراك بن مالك عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن القمر انشق في زمان النبي صلى الله عليه وسلم. باب وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة ومعهما مثل المصباحين يضيئان بين أيديهما، فلما افترق صار مع كل واحد منهما واحد حتى أتى أهله. وبه قال حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا قيس قال سمعت المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم
قال لا يزال الناس من أمتي ظاهرين حتى يأتيهم أمر الله وهم ظاهرون. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا الوليد قال حدثني ابن جعفر قال حدثني أمير بن هاني أنه سمع معاوية رضي الله تعالى عنهم يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. قال أمير بن هاني فقال مالك بن يقامر قال معاذ وهم بالشام. فقال معاوية هذا مالك يزعم أنه سمع معاذا رضي الله عنه يقول وهم بالشام. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا شبيب بن غرقدة رضي الله تعالى عنه قال سمعت الحي يتحدثون عن عروة والبارقي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه دينارا يشتري له به شاة فاشترى له به شاتين فباع إحداهما بدينار فجاءه بدينار وشاة فدعا له بالبركة في بيعه فكان لو اشترى التراب لربح فيه. قال سفيان كان الحسن بن عمارة جاءنا بهذا الحديث عنه قال سمعه شبيب من عروة فأتيته فقال شبيب إني لم أسمعه من عروة قال سمعت الحي يخبرونه عنه ولكن سمعته يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الخير معقود بنواصي الخيل إلى يوم القيامة. قال ولقد رأيت في داره 70 فرسا. قال سفيان يشتري له شاة كأنها أضحية. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الخيل معقود في نواسيها الخير إلى يوم القيامة. وبه قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن أبي التياح قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم الخيل معقود في نواسيها الخير. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخيل 3 لرجل أجر ولرجل ستر وعلى رجل وزر فأما الذي له أجر فرجل ربطها في سبيل الله فأطال لها في مرج أو روضة فما أصابت في تيلها من المرج أو الروضة كانت له حسنات ولو أنها قطعت تيلها فاستنت شرفا أو شرفين كانت أرواسها حسنات له ولو أنها مرت بنهر فشربت ولم يرد أن يسقيها كان ذلك له حسنات. ورجل ربطها تغنيا وسترا أو وتعففا ولم ينس حق الله في رقابها وظهورها فهي له كذلك ستر. ورجل ربطها فخرا ورئاء ونواء لأهل الإسلام فهي وزر له. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الحمر فقال ما أنزل علي فيها إلا هذه الآية الجامعة الفاذة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أيوب عن محمد قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم يقول سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر بكرة وقد خرجوا بالمصاحي فلما رأوه قالوا محمد والخميس وأحالوا إلى الإثم يسعون فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه وقال الله أكبر خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساح سباه المنذرين. قال أبو عبد الله دع فرفع يديه فإني أخشى أن لا تكون محفوظا وإن كان فيه فرفع يديه فإنه غريب جدا. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا ابن أبي فديك وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا ابن أبي فديك وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا ابن أبي فديك عن ابن أبي ذئب عن المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله إني سمعت منك حديثا كثيرا فأنساه. قال أبسط رداءك فبسطته فغرف بيده فيه ثم قال ثمه فزمنته فما نسيت حديثا بعد. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن صحب النبي صلى الله عليه وسلم أو رآه من المسلمين فهو من أصحابه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهم يقول حدثنا أبو سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون نعم فيفتح لهم ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون نعم فيفتح لهم ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون نعم فيفتح لهم. وبه قال حدثنا إسحاق بن راهويه قال حدثنا النضر قال أخبرنا شعبة وبه قال حدثنا إسحاق بن راهويه قال حدثنا النضر قال أخبرنا شعبة عن أبي عن أبي جمرة سمعت زهدم بن مزرب سمعت عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران فلا أدري أذكر بعد قرنه مرتين أو ثلاثة. ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينظرون ولا يكون ويظهر فيه مسلما. وبه قال حدثنا محمد بن قصير قال أخبرنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. قال إبراهيم وكانوا يضربوننا على الشهادة والعهد ونحن صغار. بسم الله الرحمن الرحيم. باب مناقب المهاجرين وفضلهم. منه أبو بكر عبد الله بن أبي قحافة التيمي رضي الله تعالى عنهما وقول الله عز وجل للفقراء المهاجرين الآية. وقال الله تعالى إلا تنصروه فقد نصره الله الآية. قالت عائشة وأبو سعيد وابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم وكان أبو بكر مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار. وبه قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل ونبي إسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم قال اشترى أبو بكر مع بن عازب رحلا ب13 درهما. فقال أبو بكر لعازب مر البراء فليحمل إلي رحلي. فقال عازب لا حتى تحدثنا كيف صنعت أنت ورسول الله صلى الله عليه وسلم حين خرجتم من مكة والمشركون يطلبونكم. قال ارتحلنا من مكة فأحينا أو قال سرينا ليلتنا ويومنا حتى أظهرنا وقام قائم الظهيرة فرميت ببصري هل أرى من ظل فآوي إليه فإذا سقط أتيتها فنظرت بقية ظل لها فسويته ثم فرشت النبي صلى الله عليه وسلم فيه ثم قلت له استجي يا نبي الله فاستجع النبي صلى الله عليه وسلم ثم انطلقت أنظر ما حولي هل أرى من الطلب أحدا فإذا أنا براعي غنم يسوق غنمه إلى صخرة يريد منها الذي أردنا. فسألته فقلت لمن أنت يا غلام؟ قال لرجل من قريش سماه فعرفته فقلت فهل في غنمك من لبن؟ قال نعم. قلت فهل أنت حالب لبنا؟ قال نعم. فأمرته فاعتقل شاة من غنمه ثم أمرته أن ينفذ زرعها من الغبار ثم أمرته أن ينفذ كفيه فقال هكذا ضرب إحدى كفيه بالأخرى فهرب لي كسبة من لبن. وقد جعلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم إذابة على فمها خرقة
حلقة فسبقت على اللبن حتى برد أسفله فانطلقت به إلى النبي صلى الله عليه وسلم فوافقته قد استيقظ فقلت اشرب يا رسول الله فشرب حتى رضيت ثم قلت قد آن الرحيل يا رسول الله قال بلى فارتحلنا والقوم يطلبوننا فلم يدركنا أحد منهم غير سراقة بن مالك بن جحشم على فرس له فقلت هذا الطلب فاستحقنا يا رسول الله فقال لا تحزن إن الله معنا. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا حمام عن ثابت عن أنس عن أبي بكر رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم وإنا في الغار لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا فقال ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم سدوا الأبواب إلا باب أبي بكر قاله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا فليح قال حدثني سالم أبو النضر عن بسر بن سعيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس وقال إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ذلك العبد ما عند الله. قال فبكى أبو بكر فتعجبنا لبقائه أن يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد خير فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير وكان أبو بكر هو أعلمنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا ولكن قوة الإسلام ومودته لا يبقين في المسجد باب إلا سد إلا باب أبي بكر. باب فضل أبي بكر رضي الله تعالى عنه بعد النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كنا نخير بين الناس في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فنخير أبا بكر ثم عمر بن الخطاب ثم عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنهم. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا خليلا قاله أبو سعيد. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا وحيد قال حدثنا أيوب عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر ولكن أخي وصاحبي. وبه قال حدثنا معل بن أسد وموسى بن إسماعيل قال حدثنا وحيب عن أيوب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لو كنت متخذا خليلا لاتخذته خليلا ولكن قوة الإسلام أفضل. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب مثله. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عبد الله بن أبي مليكة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كتب أهل الكوفة إلى ابن الزبير في الجد فقال أما الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا من هذه الأمة خليلا لاتخذته أنزله أبا يعني أبا بكر رضي الله تعالى عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا الحميدي ومحمد بن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أتت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها أن ترجع إليه قالت أرأيت إن جئت ولم أجدك كأنها تقول الموتى قال إن لم تجديني فأتني أبا بكر. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي الطيب قال حدثنا إسماعيل بن مجالد قال حدثنا بيان بن بشر
عن وبرة بن عبد الرحمن عن همام قال سمعت عمار رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا 5 أعبد وامرأتان وأبو بكر رضي الله تعالى عنهم. وبه قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا زيد بن واقد عن بسر بن عبيد الله عن عائذ الله بإدريس عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبل أبو بكر آخذا بطرف صوبه حتى بدا عن ركبتيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم وأما صاحبكم فقد غامر فسلم فقال إني كان بيني وبين ابن الخطاب شيء فأسرعت إليه ثم ندمت فسألته أن يغفر لي فأبى علي ذلك فأقبلت إليك فقال يغفر الله لك يا أبا بكر 3 ثم إن عمر ندم فأتى منزل أبي بكر فسأل أتم أبو بكر قالوا لا فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فجعل وجه النبي صلى الله عليه وسلم يتمعر حتى أشفق أبو بكر فجثى على ركبتيه فقال يا رسول الله والله أنا كنت أظلم 2 فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت وقال أبو بكر صدق ووافني بنفسه وماله فهل أنتم تاركوا لصاحبي 2 فما أوذي بعدها. وبه قال حدثنا معل بن أسد قال عبد القدوس دورے کے طالب علم ہیں ان کے چرچا کا انتقال ہو گیا. آپ اللہ پڑھنے 3 مرتبہ